انا جاي لك يا بده. يلا يلا بسرعه يلا. استنى انا هركب هو معاك. يلا ماشي يا حرش، يلا بينا، ده احنا هنخربها النهارده. يلا بسرعه اطلع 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 يا بده. يلا يلا. اوبا. ايوه بقى الجمدان. ايوه يا حرش. يلا يا حرش ماشي سرق. ايوه يا بده. ايوه يا حرش يا جامد، يلا بقى. ايوه روح يا بده. صبح يا عم الحاج. ها حد عنده خروف بداية وعايز يعلم عليه؟ ابو العرش جالكوا. المنادي زبادي. صبح ابو الحارس، بقول لك ايه، تعالى بقى هنا عشان عندنا خروف عايز اتبعه. ابو بده صبح يا ابو بده. فين الضحيه؟ وريني. بقول لك ابو الحارس في الحمام اهو، خش عليه. ايه ده؟ هو فين ابو بده؟ في الحمام. ايه ده؟ بياخد دوش قبل الكلمه ولا ايه؟ ما يلا بقى ابو الحارس، خش علينا وخلصنا. يلا بسم الله. تعالى ده انت غيبي. يا نهار ابيض. هو اللي بيحصل مع ابو الحارس ده؟ ايه ده؟ وشو النبي؟ لا كفايه والنبي. تلاش يا ابو بده، انا خلصت عليه خلاص. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه صوت الخروف ده؟ هو انت عملت ايه جوه؟ تلاش يا ابو بده، انا خلصت. ظهري انا الله، انا خلصت عليه خلاص. يلا تعوز حاجه؟ انا امشي انا بقى. ايه ده؟ ايه الصوت ده؟ الصوت ده سمعت قبل ما اذبح. ده انت تعمل معانا كده؟ والله ما هسيبك. لا لا ابو بده مش هسيبك. تعال مش هسيبك. ايوه هنا يا حرش. بيقف ازاي ده؟ رجلي. يخرب بيتك يا بده، تفتح باص. ايه ده؟ الخروف. امسك يا بده. هات بسرعه، اجري وراه. امسك يا حرش الخروف ده بسرعه. الحق يا حرش الخروف. يا حرش تعالى ورايا. اجري يا بده اجري. الحق الخروف ساب. هاتوه. تعالى هنا. امسك يلا. لا خد خلاص والله العظيم مش هنضحي بيك السنه دي، هنضحي بيك السنه الجايه. عليه انا بده جدع، بس لو كنت مسكته كان هيبقى احسن. امسك. والله انا هسيبك يا ابو الحرس. خد تعالى. ايه ده؟ الواد بده والحرش ومعاهم خروف. اللهم صل على النبي. انت جبت لك الخروف ده منين؟ ايه ده؟ بابا بقول لك ايه، تعالى بسرعه امسك معانا. حل علينا جاي اهو. حل يا بابا. اكيد طبعا همسك امه. تعالى لي. يلا روح يا ابو بده، ربنا معاك، وانا هذبح واسلخ بعديك. تعالى. ايه ده؟ هو الخروف ده راح فين؟ ايه ده؟ تعالى والله ما هسيبك. ايوه تعالى لبابا. تعالى. يا محمود يا فارس. بس تعالى مسكته. ايه ده انت جيت. الله يخرب بيتك. طيب حبايب قلبي، كل سنه وانتم طيبين وبمناسبه عيد الاضحى. ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس وتدوا لايك للفيديو عشان يوصلكم كل جديد. يلا احنا نروح نضحي بالخروف ده دلوقتي. يلا بينا يلا. اي خدمه حبيبي، اديني مسكته لك. يا نهار ازرق، البهيمه اتكسر عليها الباب. انا عايز جرزان دلوقتي. بس انا عرفت هجيب مين دلوقتي. الو، ابو الحرش معايا؟ اخيرا جريت منك يا ابو بده، انت قطعت يا جدع نفسي. ايه ده؟ التليفون بيرن. اما نشوف مين، يا رب تبقى مصلحه. الو. ايوه انا ابو الحرش. معاك ابو الحرش في اي بي. ايوه اذبح اي حاجه، فراخ بط وز. ايوه جديان معيز. اجي لك فين؟
ماشي هجيلك. تعالى بسرعه، انا عندي هنا عقول كتير قوي وهديك على الراس الواحده 1000 جنيه. ايه ده انت بتقول ايه؟ 1000 جنيه على الراس؟ لا ده انا جاي لك اهو. سلام. يلا سلام. ايه ده؟ ايه الصوت ده؟ ها! السلام عليكم، انا جيت لك اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. لا بسم الله ما شاء الله، كل دي عقول. طب بالصلاة على النبي كده، انا عايز 50 جنيه الاول عربون. الحمد لله على السلامه يا ابو الحرش. يلا خش. طب والمقدم؟ ايه الاصوات دي؟ يا ابو مجد. بسم الله الرحمن الرحيم. إيه لا والنبي ارجع مكانك، محدش يقرب مني، انا جزار. انتوا مش شايفين ولا ايه اللي بايدي؟ الحقوني يا جدع. لا سيب. ايه ده؟ ايه اللي بيحصل ده؟ هو بيعمل ليه كده؟ لا والنبي سيب. ابو الحرش بنت عامل زي كده. الحقني كده. لا والنبي لا سوري لا. ماشي حاضر، انا هشدك اهو. الحقوني يا جدع، الحقني والنبي. لا الحقني يا بنت، الكبير بتاعهم جاي. لا الله يرحمك يا ابو الحرش، كان راجل طيب. خلاص ما تقلقش، انا خلصت عليهم، ما تقلقش. الله ينور عليك يا ابو الحرش. ايه ده يا ابو الحرش؟ اما نسيت الجوازه اللي جوه ده. ايه ده؟ ايه الصوت ده؟ لا حرام كده كتير. بقول لك يا بودة، ما تيجي نودي الخروف ده لبابا يذبحه. بقول لك ايه يا حرش، انت متاكد بقى اللي هو هيذبحه؟ يعني هو كده مش هيمرمط ابوه؟ يا ابني بقول لك بابا كان بيذبح بالاتنين مع بعض، ده مش هيعمل حاجه معاه. ازاي بقى ده؟ ايوه يا ابني، امال ايه ده؟ الخروف ده اول ما يشوف بابا هيشوف شريط حياته قدامه. يلا يا حرش، ده على كده بقى هيخرب الدنيا. بس يلا بينا، يلا ررر. طيب يلا بينا. ايه ده؟ حد يحوش البتاع ده بعيد عني يا جدعان، حد يلحقني. امسك يا حرش، امسك الخروف. فعلا يا حرش، هو ده بقى اللي ابوك هو اللي هيمرمط الخروف؟ ده الخروف قتل ابوك خالص. ما تجري يلا بقى واسكت بقى، اسكت واجري بسرعه. في ايه يلا؟ هو اللي بيصرخ كده؟ ايه ده؟ حاسب يلا حاسب انت وهو. ايوه النبي حد يحوشه بعيد عني. في يلا انت وهو. ازاي الخروف ده بيجري وابو الحرش هو اللي بيجري قدامه؟ الحق يا بابا، ده جري مني وجري على بابا، عايزين نربطه بسرعه. والنبي حد. ايه ده؟ بابا تعالى، انا هخلي ابو الحرش يضحي بيك دلوقتي. ايه ده بقى عليا؟ بس كده يا ابو الحرش، انا كده ربطته. يلا بقى انا هسيبك. ايه بتقول ايه؟ لا اذبح ايه؟ خلاص، لا خلاص انا مسامحه في اللي عمله فيا ده كله. خلاص بقى انا مسامح كريم. اتفضل يا كبير، تعالى اتفضل، تعالى الخروف هناك اهو. ده يا حرش كويس بقى اللي انت جبت جزار، عشان ابوك ده اصلا راحت عليه. نعم راحت على مين يالا؟ ده انا اتبعت 2 في وقت واحد. عادي بقى يا بابا، عديها السنه دي وانت ان شاء الله اعمل اللي انت عايزه في السنه الجايه. ايوه ابو الحرش، هي المره دي وخلاص. بس احنا اصلا جبنا راجل وخد فلوس. ولو برضه ايه ده؟ بتقول ايه؟ الفلوس وانا موجود. ماشي يا عمنا، بقول لك ايه، هي كده بقى شكلها مش هتخلص، تتعوض بقى المره الجايه. ما يلا بقى يا بابا، روح بسرعه عايزين ناكل. ماشي يا ابني انا هوريك، يلا بسم الله. يا نهار اسود، يا نهار ابيض. الحقوني. لا يا جدعان، ما اتفقناش على كده والنبي. لا حرام ارحموني. يا لهوي بابا مات. شد حيلك يا ابو الحرش. اشد عليك، انا عايز اعدي حالي. الحقوني طب عايزين حاجه بقى انتوا الاثنين؟ هطير انا دلوقتي. خد معاك انا بده، وانت بقى يا حرش خلي بالك من ابوك. يلا سلام. يا نهار ابيض. طب بقول لك يا بابا، انا اروح اجيب حد يلحقنا. سلام. الحقوني، حد يلحقني.